اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أنت الغني ونحن الضعفاء أنت الغني ونحن الفقراء نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وحوالنا على الناس اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوة القرآن منا في آناء الليل وآناء النهار اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار اللهم حرم وجوهنا على النار اللهم حرم وجوهنا على النار اللهم أجرنا من النار اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من النار اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اذهب البأس والبأسات واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر الجهاد والمجاهدين اللهم انصر إخواننا أجمعين الذين يقاتلون في سبيلك اللهم انصرهم نصرا عزيزا واغفر لهم فتحا مبينا اللهم عليك بالكفار أجمعين اللهم من أرادنا وأراد جهادنا سوءا فاشغله بنفسه ورد كيده
كيده في نحره واجعل تدبيره تدبيرا عليه يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد